بنت المظلوم خرت فوق راسه تقبله صيح بويا ضيعتني وقبل كنت لا بقى العباس عندي ولا شباب من اخوتي يا ولي روسهم فوق الأسنة والأجساد بكى وانحنت فوق تشماية ودمعها بخدها سفوح مسحت الدمع عن جبينه وشهقت وغابت الروح ودارت النسوة عليها والحرم ظلت تنوح وهو تسكين على جنازة اختها معولة وكعبة الأحزان فرت والمدامع سايلة اش سوت مددت طفلة أخوها وغمضت منها العين وعن حجرها راس أبوها شالت بلوعة وحنين دارت النسوة عليها وجددوا ماتم إحسين وهو تسكن على جنازة إختها معوي تصيح موتك يا حزينة ترى ذوب للقلوب مددا والناس تتفرج علينا بالدروب لشق جيب عليك لكن ما بقت لنا جيوب والدمع خلص ولا ظل دمع لجلك نهمل إلا صرخة نادت يا عم بالعجل ودي خبر الكربلاء حتى يجينا بالفضل يحفر قبر والشهيد حسين خلى يجيب كافور وسدر والولد الأكبر يشوف اخته ونعش هايح شلون ندفنها اليتيمة والأهل كلهم غيار مددة والناس تتفرج علينا بلدة جنا وين جدنا وين أبونا المرتضى داحي الباب وين أهلنا ما دراو عدنا جنازة معطلة